إيغا خنرتي أرماجين جاء قرأ صلاة قدرة يقول صلاة أما صلاة سير ديمنا الله أكبر جنة سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك إيغا خرجن بودا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاتحة كراني يو سورة برالتي داني بدن دينيا سنبولو ركوع قبلنا وركوع كيس جنو جنة قرمي التحيات الدبرة أنا جرى يتل التحيات لك خليل البدتي التحيات رسولي ابن مسعود تشهد قراسي جرى ابن عباس رسول ربي غدا جرى ابن عمر غدا جرى أبي موسى رسول غدا جرى التحيات قصه جرى سنكيسا ابن مسعود خلق منك عبد الله بن مسعود خلق لا فعلا خناف خنا جرى يتل التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عسرتين قوة بدنيتي مفنية ورك على من ليس لك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أسرت يورك على مثلا ما أبو سلة أسقو جيسي القول الجيسا جنة يو إمام أجرات تمو إمام لركعة أدو قرتي التحيات التشهد سن فيني إني لفاخي نيم في تيتي وندي إسبودا أنتو فينجرو وندي أتي أجمتين إسجل دي موداني أول كاتايتو يو هدو دلا وان قبا صلاة فيها كانت دام باسني دبجي جرا أما يرجم ربي إذا تشهد أحدكم فليستعذ من أربع يو تكون خيسن تشهد تيسن أدو صلاة الرامبين درتي أفران وان جدو خنرا مقام فتا جيتو وان المنما إسدور جرا وني أفران كو جيتو عذابني قبرتيس بدور جرا عذابني جهنميس أما دورا انتبر بدور جرا فتنان جرودا بدور جيتي فتنان دعاء لين بدور جيتي شرين قلتي همتم مسيح الدجال لين بدور جرا جيتو أفران كنرا مقام فتا جيت إفيفي اللي مقام فتي نور اللي مقام فتا نجي خنافي مقام فتا أترتي إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار في سامول للديسات لكن والد الرامقم فتا جيف الرامقم فتا إسين كرون كن سنة لا يتولا اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال وقواز جيسي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار دعائي في تلتي إداتا فيتو السلام عليكم ورحمة الله قرب السلام عليكم ورحمة الله قرب تاتين في التيتو سنبود أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك صلاة رسول الله لجر ركدا ذكرين برالي نفتجلتي خنا رجي وبني بريد هذا خنا بولا سبحان الله صدمي سدي الحمد لله صدمي سدي الله أكبر صدمي سدي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير خناني في التاية أما سبتي قريب جراك خلي دبنتي
warra dogongora dalagu salaata isaanii irratti salimee dogongora gartee isaanii san waan takka takka asirratti wal yaadachiisne insha Allah ergamaan rabbii waan jiru keessaamee maal faajaa nama tokko harka jaa rasuulii rabbii nama gartee hogguu salaatu duudii isaa gartee inni fi maal jaa rasuulii yaquul وكان يقول الجمال ربي رجع نجيب فدا نجيب له توان كان كما قلبي لك قلبي قرر قلبي برجل نجيب فده أتم الركوع والسجود ركوع في سجود حق ساخنا في قوتها جاء الجمال ربي فوالذي نفسي بيدي ربي لبنت يركي ساجدتم خخده إني لأراكم من بعد ظهري إذ بودا نسنرك جيتم صحابانا إذا ما ركعتم وإذا ما سجدتم هقو سجدوا قوتني بي هقو ركوع قوتن أكوان ندول جبتني جالان رسول لي جلا مقفا قبا أكمي وردوا بارك جنة ربي قسيسا يجو قوتا جيلا الصحابان حق ركوع قوتا حق سجودا قوتا جيل ربي لبون تياركي إسا يرتون خخده أكا وان ندول جبتن فكاتن جيل سينا كجرا قوتا دا جيل أما اللي رأى رجلا نمتنكو هركجان لا يتم ركوعه نما ركوعا قوني أكملك أبتو جلبة وينقر في سجودي أما اللي سجود ساقسة أبقى دفي أكا قرتي لكو فري لفاقورتو أكاس قولتا خنا أركي إجساتي نرقم ربي ردابته وهو يصلي فقال وان جين جان نما خنان نما سجودا في ركوع خيسة وطلالا وقو ركوع جلبة قبتو أكملك أبت سجود غيستي أكمل يقول هم نتربان سجودا قولوا وانجين وقال الجيجان القمى ربي لو مات هذا على حاله هذه ودو أكن هالخنا الدنيا راقلي مات على غير محمد صلى الله عليه وسلم خراخي يا أهل الدوية نبتون خساري هنغاوي وتكسل لسان قولي ما لنا تكن يا رسولي ركوعا في سجود سارة تكن يا نما نكو خغتي ركوع أكتي جيل بقى بتنين بين أكتي قتي سجود بتنين بين أكتي أبو قربان كنتي ودو هلا خنا الدنيا راجل فولا ربي لك خسارة بدا خراخي يا أهل الدوية تولان إنا لله وإنا إليه راجعون والله إيه قد ركوع سجوده وقال أبا هريرة نجي إجان نهاني خليلي جال اللينك يخلنا كان جال بالقمر ربي ندرك أن أنقر في صلاتي صلاة يا خيستي أكل اللفظ الديرو نقر الديك أكلكم في لفاقورت كب ودخانتي أكل رانا دورك وأن التفت التفات الثعلب أكلتي جيدلون من اللتو قما لالتو الرئيس ندورك أكجل ديسي تقولاوي تاو رايلي ندورك سدين كان يقدر أكلكم في لفاقورت كب ورو سجودة ندورك أكلتي أمالي akka jeedallootti gamana ijaan fifiiguu qalqallummaa ijaa fifiiguu ni dhorke akka jaldeessaatti akkana jilba dhaabanii xuullaawanii taa'urraayi na dhorke sadeen kan salaata keessatti akkan argamne namni salaata isaa salaanni kuni maal jenne waan ni dhabeekkadha raasammaala kanatti taphatu namni dahaba fi namni itti eessa jabeessa akkaawuntii isaa eessa jabeessa maallaqa isaa eessa jabeessa كفايدة سين كمن قبري في آخرة اللي ما لين يكون ذهب نخي نما ذهبان أولا نأجره تلا ذهبان أولا نأجره دكتور ما ساكن أولا نأجره مارشالا في جنرالا في متوالك أشيالك أرجوجين أولا نأجره أفري في أبجديان سولا خنان قبري سينا صلاة الراد رسي قاف زندوبا خنات تبتشون كمنو بريان قيا أما اللي يرقم ربي وانجو أسوأ الناس سرقة إن راحته النماجي نما صلاة في راحته وجي هاتون نما سلا قتي ميشا نتم يومان قبو نما صلاة في الراحة جي نما صلاة في الراحة نما يفاتو يجو قالوا يا رسول الله وكيف يسرق من صلاة جانين صحابانا جايب ديتي أكملت قرتي علمي نما صلاة في الراحة حتى قال لا يتم ركوعها وسجودها سجودها في ركوع قوت جي هاتون نما خلجي أقول يا قيامات يا كهتمك أما مفتاح دري قيامات صلاة في فدرها تجانيك أبدي ملائكة نما ركوعها في سجودا نقول نيتو لا تجزئ صلاة الرجل حتى يقيم ظهره في الركوع والسجود سلاني نما تكو هنقوتهم تجي إرودا بدي جرتي حما ركوع أبو جلبك أبتي حق أجل باخ النقبة أكجاني تيرقم ربي يقول ركوعه
jilbaan qabatu hogguu jilbaa qabatu odoo bishaan duuda isaarra neeyte wallahi bishaan irra ciisa jira duudi isaa ol qixxaawee laakiin namni amma fakkeenyaaf guddatee namni waraansa qabu quuqaa qabu dhukkuba duudaa qabu lafeen dhukkubdu akkuma rabbiin isaa laafisee qabataa jechuudha akkuma rabbiin isaa laafisee qabataa jechuudha namni fayyaa qabu akka rasuulli rabbii jeetti qabataa jechuudha jilbasaa sujudallee akkas ammallee ni ajajamnee jira humna torbaan sujuda godhutti ajajamnee jira rasuulli rabbii torban kami funyaanii fi adda walirratti harka lameen jilba lameen qubbeen miilaa kanatti ajajamnee gariin namaa funyaan akkanatti ol dhaabdi funyaan si dachiin tuqu lafan tuqu si jaajaan tuqu jechuudha humni torbeen funyaanii fi adda walirratti harka lameen jilba lameen qubbeen miilaa kuni lafa harkachuu qaba jechuudha asirra gabaabbannaa wanni salaataa dubbanne yoo ni dubbanne jenne dheertuudha haa taatu immoo asirra gabaabbannaa inshaa Allah waan nu afamee garagaa tafsiira keenyaa darsiitti dabarraa jechuudha baabu rayyaan jechuun gaa baabu rayyaan jamaa guddoo gartee naannawa islii kanatti nu argamanii inshaa Allah hawwanii fi dubartiin raayii alhamdulillah egaa heddummina isaanii kanaa wajjiin ammallee seenaa takka taniin ani gartee bira dabruun qabnee jira rabbi biratti isaanii galmaawee haa ilma namaa biratti illee gaariidhaan ammallee dubbatamu jiran sani maali jennaan madrasatul furqaan isaan kuni qabeenya isaaniitiin faaya isaaniitiin dahaba isaaniitiin ilaa hatta moobaayilaan jaaran seenaa guddaadha ammaan dura ummata islaamaatti wanni isin dalaydan kun hin dalagamne jechuudha guyyaa seenaati guyyaan san guyyaa jaha baatii torbaffaa bara 2005 qabadha jechuudha guyyaan kun guyyaa keessanii guyyaa isin waan masruufaan kiraa manaatiin odoo rakkoo keessa jirtanii hedduu jira amma dubartii irraa tagartee mormisii qullaadhaa gurri qullaadhaa harki qullaadhaa kagartee ifirraa baastee if dura dabarfatte jannatatti mana ijaarratte hedduu isin keessa jira horii guddaadhaan ilmaan islaamaa keessaafuu ilmaan keenya ilmaan oromoodhaa jechuudha kaasitti argamu kanaaf jaartan duraan ilmaan keenya dhukkee fi dikee irra deemuu turan sababa rabbi isin godheeti ilmaan keenya kun warraan tan madrasaa harkatanii faaya keessanii dahaba keessanii moobaayilii odoon hafne jechuudha guyyaan kun guyyaa seenaati guyyaa torbaa baatii jaaffaa bara 2005 jechuun bara dheengaddaa waan isin jaartan rabbi biratti illee seenaa guddaa qabdan ammaan dura wanni akkanaa ummata oromoo keessaa mi ummata islaamaa keessatti illee argamne jechuudha waan isin dalaydan inshaa Allah gaa rabbiin galata san firdawsaan isin haa kafaluun jaa kana gara darsii keenyaa dabarraa amma gaa akkuma kaleetti inshaa Allah akka kalee eegalla faatiha marraa eegalla أعوذ بالله من الشيطان من الشيطان الرجيم ولتيلي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم طيب قرأ فاتحة قبل رايتو نما زمن ديرا فاتحة قرأ أمت صدم أمت أمرتم سلات الحمد لله رب العالمين مع ناسي مو أبقى فردويت واتك رمي واتك أجايب والله نما صلاة شلن قيسة يقول ترب فاتحة قرأ فمعنى فاتحة بينيتو مسلمني أما خنايتو نما كرأي مالي سلاوة كم بيقو فنتيسو أكسما أقبوتي أفتي مالي نما كرأي بيخايتو قراتي دوبتي نياتني بربادني كلام مالي أكتس بيتي وني سجاجارة جيسي قرأو قدو اللي نجرو يتو قرأو هاي قرأ فاتحة دبرة الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد جتون الحمد جتون الرحمن الرحيم إرنا ديبي الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
يا غلطا قتين مالك يوم الدين ربي سنو موتي يا غلطا قتين إياك نعبد يا ربي سمقوفا قبرا إياك نعبد يا ربي سمقوفا قبرا وإياك نستعين سمقوفا قرقاسي فنواهم دخيستي وإياك نستعين سمقوفا قرقاسي فنواهم دخيستي نستعين جتون قرقاسي فتشو نستعين جتون قرقاسي فتشو اهدنا الصراط المستقيم خراتري راك جيلان وجلت يا ربي الله بر دعاء بر والله دعاء بر اهدنا الصراط المستقيم خراتري راك جيلان وجلت يا ربي اهدنا جتون نبجلتي اهدنا جتون وجلت الصراط المستقيم جتون خرادريرا الصراط المستقيم جتون خراتري راك صراط الذين أنعمت عليهم خرام كتيلا سنخرا ولا تلون أنبيوتا بسبديكوتا شهداء بسالمتوتا خراي سالين وجلت خرا وني بربادا مولاد خرا أنبيوتا خرا صديقوتا درجان غرتي أنبيتي عنو ورا دغا دبت خرا شهداء ورا خرا ربي رتي غرتي دوئي خرا ربي رتي أجيف من خرا ثانيتو الصالحوتا صالحتوتا ورا غاري خرا ثاني نقجلتيتو خرا خنا بربادل نمني مسلمة خرا خنا ردو بربادايتو خرام براون دي خسارة خرام ديمقراسي دا خرا خسارات يجو الدنيا في آخرت خسارة خرام سوشاليستي دا خرا خسارات خرام سيرة المنما تي في سيرة في هيري المنما الدنيا رتمي أسباس غنون دي خرا خساراتي اهدنا الصراط المستقيم ملك صراط الذين أنعمت عليهم ملك هايا غير المغضوب عليهم خرا يهودا اتقلن تيخن خنم فير يجولان غير المغضوب عليهم خرا يهودا اتقلن تيخن يا رب ننقل يجي جبر خلاص قوا فور الرابودا غيث تسيس أقرأ الرجل شهادة ربنا كسيادة تسيس خليتو ولا الضالين خرا نسارا ورجل تيخن خليتو ولا الضالين خرا نسارا ورجل تيخن آمين يا ربنا الراكب آمين يا ربنا الراكب خرام بربادة مخراء فرنسيتو خراء أنبيوتا خراء إسلام مات خران صديقوتا خراء إسلام مات خران شهداء خراء إسلام مات خران قرتي سارعتوتا خراء خلوان تين نتين قولين جتشو يا ربي نتين قولين جتشو خنا نرى قبيتو خراء كفري دا خراء معسيا دا خراء يهودا دا خراء نصارى دا خراء قرتي وان إسلام مات يا ربي نرى قبيتو دا فاتحانتم بك لمتك ودمتي الحمد لله رب العالمين إلى مالك يوم الدين فارو ربي إياك نعبد وإياك نستعين الدنبانة اهدنا الصراط المستقيم ولا الضالين خدا أركض سنجا ربي وان دوبها رتيجو قد فعلت يا ربي أركض سنجا والنصرة يعني شيء فريمان جنة إياك نعبد يا ربي سموقف قبر رجتشا أكا عبد القادر يامني شيخ حسين أكي يامني وان أولي جان وان ملائكة جان مخجل أبو نقاجل التديمو هجوب جاني منا أولياء بلو كلا ملي تلي ودادو خسم دال خلون در قل الله وقتايتو أفانين يا ربي سموقف قبرتي وان سنر وبربادو ننجريتو واني خجيلا واني أبدتا هو الله سبحانه وتعالى واني برانجر أما ترى وانا كنا برسيتي شياطين ندلالان فني سنجلسين سين دغنغرسين مشركون مرتي سنجيسين جيتو واقفتم مرتي نما رب بين نما دين محمد بين نما قرآن بين تاتايتو odoo iyyaaka na'budu jettu yaa rabbi suma qofa gabbarra odoo jettu waan biraa akka hin yaammanne jechuudha amma carraa waan akkanaa barsiiste halkan akkanaa torora turte halkan maarree mana ifii mana awliyaa deemtee ijoolleellee harka qabattee waliin mana awliyaa deemtee jechuudha amma ijoolleen maalirra guddachuu jirti karaasii kanarra guddattee jechuudha ijoollee tana gama tawxiidaa deebisuun gama laa ilaaha illallah muhammadun rasuulullah deebisuun akka jaba ifii daleedeeti حتى جولل لك أبتي ولين ديمتي من أولياءتي أتي متان كيو خلا ربي كباتي أولياء جمالي نما ربي جالتو تيسين لربي جالتو جمالي نما ربي مارك خلني أولياء جي خباتي باسي هل كان جي ما برتي أثور راجي توكو إنجرو يجو توكو إنجرو خنافو بك خنا يقدا نمني بك خنا خنان لا إني درابة دي مسمري درابنان ربي دلقاتي تكتي ناجم بك خنا ملي يو شركينا قوتن أنا وهم تنين أنا رمجي نين فيل لي جي ربين شركي كفن فيوجي
نمشي كيرت بيت يورا تو بتيم دكبدي أنا نتنقلي هم دا كمان راول كمان يجوا هم دا كمان راول كمان لك إفتكب ديجو يوان أمدت بقودو أنا ترباني بقودو أنا باتي راول أنا يو يستي نجاباتي بدرب بيجرا يجو تكاو يبدأ بودان تيجو حركة بيتي يبدأ بالنبي يجو توحيد محمد كمان عليه الصلاة والسلام خلا صحابة كمان خلا شهداء كمان خلا صالح توتا خلا أنبياء كمان خلا جلا خلا بطل دلقوا بطل خلا رفضان بيجو قرأ خالد دبرامات إن شاء الله قرأ خالد دبرة قرأ تفسير خالدي قل أعوذ برب الناس برب الناس ولتيدي قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس ملك الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس تكا الخناس جتون يوغا بريتي سايدة الخناس جتون الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الذي من قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الخناس جتون الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس إذن قرأ سورة الفلق دبرايتو بارك الله فيكم قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر ما خلق حمد دكان هالكنيرة ومن شر غاسق ومن شر غاسق إذا وقب ولكيني ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد النفاثات جتون النفاثات جتون العقد جتون العقد جتون ومن شر حاسد إذا حسد
ومن شر حاسد إذا حسد حمدنا من حسد الله ربي مغفر جيا كما ربي خانا قتك تدبر مالي مكان إن دلان قرتي ملتي أفتي أولي في من قدون تيني تملتي أفن أكبر نوني خيسان كن إلى مناتي إسيدك أكا إسم برتن خانا برتي ولا لا دكنا ولا لا خيساباتي قرأي فإسلاماتي أكبادو في وانقنا وراب الجرايتو قل أعوذ برب الفلق ربي كبريساو من قل أعوذ برب الفلق ربي كبريساو من مغفر جيا كما ربي من شر ما خلق حمد ربي نمر ربي مغفر جيا كما ربي ومن شر غاسق حمدودكنا الكنيرة ومن شر غاسق حمدودكنا الكنيرة إذا وقب يروكندكنا ربي مغفر جيا كما ربي وللتيري ومن شر غاسق إذا وقب حمدودكنا الكنيرة يروكندكنا ربي مغفر جيا كما ربي ومن شر النفاثات في العقد حمد وعيتكفني بكتوفني رايا ربي مغفر جيا كما ربي النفاثات جت اتتتفو العقد جت بكتوفو ومن شر حاسد إذا حسد حمدنا من ما حسد رايا ربي مغفر جيا كما ربي قرد سيني دبرا وكتك قفا فاتحانا فسرا أعوذ نيم مغفر بالله ربي من الشيطان الرجيم شيطان رحمة ربي راجر فما تيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربي مغفر شيطان رحمة ربي راجر فما تيرا بسم الله مكا ربي دين جلتبا الرحمن مكا نساء رحمن فتن الرحيم مكا نساء رحيم فتن الحمد لله رب العالمين فارون بريدون قدو تالت ربي علامات الحمد لله رب العالمين فارون بريدون قدو تالت ربي علامات الرحمن الرحيم ربي سنو رحمن نساء قوام والكيف مكا نساء رحمن في رحيم فتن الرحمن الرحيم ربي سنو رحمن نساء قوام والكيف مكا نساء رحمن في رحيم فتن مالك يوم الدين ربي سنو موتي كيا غلطا فتن مالك يوم الدين ربي سنو موتي كيا غلطا فتن إياك نعبد يا ربي سمك غفر إياك نعبد يا ربي سمك غفر وإياك نستعين سمك غرغاتي فنواهم تخيستي وإياك نستعين سمك غرغاتي فنواهم تخيستي نستعين جتون غرغاتي فتو نستعين جتون غرغاتي فتو اهدنا الصراط المستقيم خراجري راكتيلا نكتيرتي يا ربي اهدنا الصراط المستقيم خراجري راكتيلا نكتيرتي يا ربي اهدنا جتون نكتيرتي اهدنا جتون نكتيرتي الصراط المستقيم جتون خراجري راك صراط الذين أنعمت عليهم كتيلا سنخرا وذلك لو الكيفي كتير أنبيوتا بسديقوتا شهداء بسالتوتا خراي ثاني نكتيرتي غير المغضوب عليهم خراي يهودا يتلتي منتين غير المغضوب عليهم خراي يهودا يتلتي منتين ولا الضالين خرانا سارا ورجل لتي منتين ولا الضالين خرانا سارا ورجل لتي منتين آمين يا ربي نبراكي آمين جتون لا الخلا ربي هو يتون إن شاء الله قرجل سيارات دبرة أتين دورتي وادي كوانا في خلا هذا في خير غيستي صلاة ركعة لمن صلاة يتورن بيني في قرتي أكرر نور خدة العلم دا أكنور لا نور الله التي بتشودا ميرك عالم أنكر رالدي نبي لواهون دا أكتي نتنقود رجع إلى تودمنو تكبيرتان قرتي سينايتو الله أكبر جنة سينا صلاتي سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك ترى دلالتي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم النبيتو ركعة دلالتي ركعة سنبودا إبراليس بسم الله ملك سنبودا فاتحة كرامة والسلاجان سجودا بركوع غيثة لجنة التحيات الدخنايات والنبر بانواس التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان الله قنبولا صدمي سدي. الحمد لله صدمي سدي. الله أكبر صدمي سدي. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على